المرة الرابعة في القناة نجيب أغنية سبيستون بتتنحت بالظبط من أغنية تانية، والمرة دي للمرة الرابعة في القناة أغنية سبيستون اللي هي بتاعت تونات سبيستونات. نحتنا حرفيا من أغنية نازلة من 16 سنة، اللي هو يعني بقى لها 16 سنة يعني حرفيا يعني على اليوتيوب، اسمها The Hamster Dance. خليكم طبعا من حتة المقارنة دي تقارنوا وتحكموا أيهما أفضل وتشوفوه، ودي المرة الرابعة يعني، فماشي أترككم مع الأغنيتين الأصلية وهي بتاعت سبيستون. توتونا توتونات تونا توتونات توتونا تونا سبيستونات توتونا.